الدرج. امسكي الشنطه يا عبد الرحمن. الشنطه دي بحب نجيبها. ما تفتحي يا سلمى. يلا بقى خد. خليهم يحطوا الردش كده والله. يلا يا ابو عشان نظبط. ده جايب زرع برضه. حطوا بقى فيها ردش من قدامكم كده. مش نحط بايدينا، هنفرح كده بالراحه. شيليها يا سلمى. ظبطي ملانهم شويه. معايا الدورة. طب شيلي الدورة حطي في الشنطة وهاتي الكوباية. خدي هاتي حطي هنا. خدي هنا. خدي يا مارك. هاتي يا مارك. هاتي مية. لا قلت لها الزرع الأول. هاتي البذرة بقى. فين الحبوب اللي معايا؟ معايا عدلي بقى الكوباية تحت. هاتي خدي دورة من ندى حتى. هاتي يا ندى. ماشي ندى هاتي الدورة. ده الدورة. تعالي يا ام خليها حبايه ولا حاجه. خليها حطيها بقى انت في ايدك كده. خدي مالك شويه دور اهو وشوفها بتزرعي ازاي. هي حط كده. حط تيجي تيجي تحط لها دوره ثانيه عشان تبقى تكمل فيها. عرفت انها بتنزل الدوره في الارض. انتوا ما بتزرعوش ولا ايه؟ ما بنزرعش. ومش كل حاجه الحبايه في الرد. ماشي بالراحه واحده بواحده. حطيها في قلبها. نزلها تحت يا ملا. هنخبيها يا كيجي عشان تبقى تحت قلب الرش ده ونسقيها ميه تبتدي تطلع وتنمي. حاطه ايه يا ندى؟ انت حاطه خلاص؟ فبتقيها ميه. حطيت لهم كتير. كانت حبايه ذره وخلاص. خدي يا ندى. هنسقيها ميه. حطي بقى شوفوا معاكي. هنخبي الذرة نفتح كده بصبعنا وندخلها زي ما نور بتحط. حطي يا نور. انا مدخله واحد. شاطره يا مريم. دخليها جامد. انا زرعت بيبي. شاطره يا جامد. احنا زرعين عندي. احنا زرعين عندي. شاطره يا حسن. حسن بقي بينزلها تحت ازاي بالصبوع؟ دي البذرة. دي اسمها الايه؟ البذرة. دي حاجة اللي احنا زرعناها. جريت البذرة. خلاص كلنا حطيناها كيس. حطيت كم واحد؟ تاني؟ واحد. حاسبي يا ندى غلطتي. يا مريم حاسبي في ايدك دول حطي كمان واحدة خلاص. يلا كده حطي دي كمان. نعم. دي لعميس؟ اه جميلة يا سلمى. انا دخلتها تحت جوه الراتشة خالص. كلها. هنسقي زرعتك يا مريم. نزرع يلا ونسقيها مية عشان تكبر. ماشي يا سلمى. ده كراو. هات يا نور. حط لك كيلو ذره في قلب ال كفايه بقى لها ساعه. ما تنفعش في الليل. شاطر الملك بسرعه اكتر شويه. تعالى يلا يا ملك اسقي بقى. خلاص كفايه بقى يا ملك. حط الميه. في دوره بقى اهي. شاطر يا ملك. بس كده هنحطهم فين بقى؟ في الشمس. يلا حطهم في الشمس بقى كده. حطهم على الارض كده. مش على العلم. لا هنا يا كيش عند الزرع اللي عند الشجر اللي هناك ده. كل يوم نشوفه بقى ونسقيه. بس يا حسن نحط هنا جنب ميرز زينب كده. حطي ملك كفايه. يلا اهو حطوه هنا. انت نور جنبها. انا ما بخورك اهو. انا عمال.